سير الزياش كيما راضي عليك امك حتى حنا راضيين عليك. قهر ليا القهويات، راه كتسحب ليا الحسوني هادي ولا جبران ولا جبيرة ولا ما عرفتش كيتسحب ليها هادي. فاتي جمالي راه زياش هذاك، تشيلسي، غالاتا سراي، اجاكس، الروينه، اش كيتسحب لك؟ خميس الزمام راديو الشارف اللي ولد. في نظركم دابا دمية خالد مع سميتها فاطي جمالي ولا مع سميتها، واش كاين كيتسحب لها دابا زعما صافي ولد بلادك غيعيط عليك في شي مول في شي بلاصة دبي ولا فين ما كنتي ولا في اندونيسيا ولا فين ما كنتي، زعما يتسوقك، زعما يحاول زعما يعطيك وقت وكذا، وزعما انت حبا في هاد الزياج باش تصوري معاه تقولي ليه je suis فاتي جمالي، je suis mannequin marocain. قال oui رايحة ما كرك، نتوما بغيتو تلصقوا رايحة ما كرك. شحال من وحده كنشوفها كتبغي تلصق الشرف اللي ولدك، زعما شنو هو انت زعما بالك الزياش، بالك زعما انت راه تقدر تشوفي الزياش وتميكي عليه صافي باش تخليه tranquille. حاجة اللي وحده ضحكتني باش تعرفوا القهويات راه مكلخات، القهويات راه مكلخات، راه كاين واحد الكلاخ مقاود كيعيشوا القهويات، راه واخا ديك la classe وكيسان ديال منقوشين بالذهب وديك العقلية ديال لا ما انا classe مش عارفه مكلخه، ما ساق لها حتى واحد الخبار. ناضج هي دارت story شوت راسها براسها، هو راه عصفورين بحجرين واحد باش يتعاطفوا مع الناس الاولى، باش يتعاطفوا مع الناس، وثانيا باش دير ال buzz باش تعاود. فهمت؟ كاين بزاف ديال les influenceurs، بزاف ديال المشاهير ديما كيديروا واحد كيموت ليه الحوت ما كيبقاش يبان صافي، كيبقى يبان هذوك ستوريات ديال دوك بحال هي نيت دوك النقافات اللي عندها ودوك دوك الكوافورات اللي عندها. خص ضروري دير شي touche باش تعاود تاني تبان فاطي جمالي.